كوكو تو الموند. اليوم البنات قررت باش نشارك معكم بعض الساعات اللي عندي، بعض لي مونطخ اللي عندي اللي كنحماق عليهم، وقررت باش نشاركهم معكم ونبين لكم اكثر وحده كتعجبني وعلاش كتعجبني والاسمنه ديالهم، وكنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. اول ساعه البنات غادي نبدا بها، فالصمطه ديالها عريضه. انا بعدا من محبي الساعات الكبار. هاد الساعه البنات فيها كتجمع يعني بين دو ستيل، الوغ تقدري تلبسيها كلاس وتقدري تلبسيها سبور. الصمطه ديالها اللي كتشوفوا برونز كتخول لك انك تلبسيها سبور، وكتعطيها واحد الجماليه وكتبان راقيه بزاف. ودوك لي بيرل دوك الحجيرات اللي دايرين بلا مونطخ حتى هما زايدينها واحد لاطوش فيمينا. اللبسه ديالها البنات كتجي عاطيه للعين لانها كتجي كبيره، وانا كنحماق على لي مونطخ اللي كيشدوا ليسباس في الايد، كيجيو فاردين راسهم فاردين وجودهم في الايد، وكيجيو كلاس وشيك بزاف بزاف. انا البنات عجبتني بزاف وكنتمنى تعجبكم. وهذا البنات مغايره بيزار، مغايره بيان سور على الستيل ديال لي مونطخ اللي كيعجبني، وانما هذه كتبقى ليا ستاندار يعني اوتيل لانه الحجم ديالها صغير، وكذلك لا كولور ديالها كتمشي ليا مع كلشي. لا كولور كتكون ستاندار كما كتشوفوا. السميطه ديالها جولد، السميطه ديالها دوغي، وداك البيض اللي فيها زيدها واحد الجماليه زوينه. السيستم ديالها زوين وغزاله، كتجي حلوه وخفيفه البنات في الايد وغتعجب. كما قلت لكم هنا لبسه، شوفوا كيفاش كتبان، كتجي خفيفه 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 بزاف في الايد كتمشي مع كل شيء. يعني هذه كارت جوكر كتقدري تلبسيها مع اي حاجه عندك وفين ما كنتي غاده. الوغ هنا البنات غادي ندوز لا مونطخ ديال مايكل كورس. هاد لا مونطخ كانت ليديسيون ديالها شويه ليميتي لانه كانوا خرجوا فيها اون كوليكسيون ومن بعد ما بقاوش لونساو لو موديل ديالها. كما كتشوفوا جامعه بين السيلفر والجولد وفيها دوك الحجيرات. غادي نلبسها باش تبان لكم اكثر. في اللبسه ديالها البنات كتجي حتى هي فارضه الوجود ديالها. من نقول لكم فارضه الوجود ديالها عرفوا كنهضر على الحجم ديالها في الايد، يعني كتشد واحد المساحه كبيره في الايد بحكم انها كتبان للناس، وداك لو ستيل ديالها كتبان سبور وكلاس او ميم طون، لانه دوك الحجيرات كيزيدوا ديك لاطوش كما كنقول لكم، لانه لي مونطخ الكبار كيبانوا رجاليين وديك لاطوش ديال لي بيرل كتزيدهم اونوتا. هنا غادي ندوزو بما انه كنهضروا على الاونوتا، فغادي ندوزو على لا سينياتور وومن غيس. هنا البنات هذه ف اكيد غادي تعجبكم، كيما انا كتحمقني بزاف بزاف بزاف. هذه البنات كتجي الشكل ديالها توب، وبالنسبه لي انا كتبقى بيبي واتش، لانه كتزيد الايد ديالك جماليه وكتبرز لك لا كولور ديال لابو ديالك. بالنسبه لبنات لي مونطخ فالاختيار ديالهم كيبقى ذوقي، وانا كيجيني لي مونطخ الكبار توب. ندوز الجوكر. فريمون هاد لا مونطخ البنات ملي خديتها عشقتها. علاش؟ غادي تشوفوا علاش. حيتاش البنات توب غير ندير. غادي نخلي الصور تعبر اكثر باش كتعرفوا البنات لي مونطخ اوريجينال. فمني كتشريوهم كيعطيوكم معاهم هاد الكتيب، كما كنقول حنا الكتيب ديال لا غارانتي، باش كتقادي فيه بيان سور كتقادي فيه الحجيره ديالها الصمطه، وكوطحت لك شي حجيره بيان سور كتقاديها عندهم، يعني في لا ميزون ديال لي مونطخ ما كتاخديش من بلاصه اخرى، ولو يقولوا لك اوريجينال ما تيقيش. بون البنات هنا لو كاشي ديال مايكل كورس، وكيكون عندك اوسي لا فاكتور ديالك، وكتكون معها البري اوفيسيال، يعني بري ديال الفرانشيز. فين ما مشيتي غتلقاي لو ميم بري، يعني في العالم كامل تيبقى بري واحد ما تيتبدلش. شفتوا معايا البنات هنا لو كاشي ديالها تيكون في هاد لو كارني، وتيكون في لا بواط parmi لي زاكسيسوار ديال ديك لا مونطخ. اوبليجي يكون باش ما يقولوش لكم هذه اوريجينال او لا او لا او لا، فخاصك تاخديها من لا ميزون مايكل كورس، ما تاخديش من لي بوتيك لي غران سورفاس ما تيكونوش اوريجينال. بون البنات هذا ما تيعنيش انه لي مونطخ الاخرين نقدر ندير لكم فيديو على لي مونطخ لي لا كاليتي البري ديالهم ناقصه. ها هي روز جولد كتبقى البنات شيك شيك
توب انا هو الجوكر ديالي في هاد لا كوليكسيون اللي اختاريت باش نبارطاجيها معكم البنات. هنا كما قلت لكم كتكون تيكي فيها البري، والبري تيكون انترناسيونال، يعني تيكون في كاع لي براند ديال مايكل كورس. 279 اورو يعني 3000 درهم مغربيه. ها هي البنات كيفاش كتجي في الايد. انا كما سبق قلت لكم لا سيناتور ديال لي مونطخ كبار، يعني كنبغي لا مونطخ تكون فارضه راسها تبان لك، ماشي تتقربي باش تشوفيها. وكنشوف باللي هاد لا مونطخ كتجمع بين جوج، كتجمع بين انها عاطيه للعين وشيك وسامبا ميم طون وزوينه، وانا هي الجوكر ديالي. وكنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم كما انا حمقاتني، وقولوا لي في لي كومونتير اين وحده عجباتكم اكثر. وبالنسبه لهاد لا مونطخ البنات فانا مازال ما لبستهاش الصراحه، وانما حيت عجبتني. غادي تشوفوا مازال بالبلاستيك ديالها باقا جديده، مازال عمرني لبستها، وانما تقريبا الموديل ديالها ما كيديموداش. هاد الموديلات البنات ديال لي مونطخ الكبار تكونوا قراب للرجاليين، داكشي علاش كنفضل ناخذ يكون فيهم حجيرات، شي حاجه اللي تعطيهم لاطوش ومن علاش، لانهم تيكونوا قرابين لي مونطخ ديال الرجال. كاينين دي مونطخ غادي نبارطاجيهم معكم في فيديو اخر يونيسكس رجال وعيالات، وانما ديال دي مارك اخرين، وانما هادو البنات فتبقاو سينياتور وومن، يعني ما تقدري تبارطاجيهم مع الرجال. ميم اكسسواريز يكون داك الكتيب اللي فيه لا غارونتي، وهنا كيف ما كتشوفوا فيها السيلفر والجولد، وداخلين فيها هاد لي دو كولور. البري ديالها كيدير 3850 درهم مغربيه، راه البري افيشي فلا. ها هي ملبوسه، واخا مازال ما قاديش لها سايز ديالها على حساب ايدي، وانما نتمنى يكون بزاف ديال الناس عندهم نفس الذوق ديالي وكيبغيو لي مونطخ الكبار، سيرتو الا كان يعني الناس اللي عندهم ايديهم عامرين ماشي ايدين صغار. الا كانوا صغار فاوتوماتيكلي غادي يبغيو لي مونطخ صغيورين باش يزيدوا يبانوا كيوت في ايديهم. هنا كنحاول نبارطاجي معكم شويه ديال السبيبطات اللي نقدر نلبسهم مع هاد لي مونطخ اللي عندي. هذا واحد الطالون كنت خديته حتى هو من مايكل كورس، لا كولور ديالو حمقاتني، سي بوغ سا قلت نبارطاجي معكم بما انه درت لا فيديو ولا بليبار ديال لي مونطخ ديالي مايكل كورس، فقدرت هنا نوريكم شنو نقدر نلبس مع هاد لا مونطخ. وهاد الستيل البنات هو قررت نبارطاجيه معكم، طالون كومبونسي، ولي كولور ديال تومي بيان سور معروفين، تيكون الروج بلو والبلون. الوغ تكون لا كولور باش كتعرف لا مارك ديالهم. بون هنا البنات هاد لي شوسور كنت خديتهم اون سولد، زوينه بزاف، مي دوماج مع هاد كونفين ما كيبان لي غنلبسوهم غير في ديورنا، مي بون ما عندنا ما نديرو. حاولت نبارطاجي معكم بعض الاكسسوارز اللي عندي. علاش؟ لانه بزاف البنات قالوا لي علاش لا ما تهضرش لينا على لي كوليكسيون اللي عندك. انا يعني قررت باش نبارطاجي على اجزاء. الجزء الاول غادي يكون ديال لي مونطخ، والجزء الثاني غادي نديرو البنات ديال الروائح، والروائح اللي بارطاجيتهم معكم في الانستغرام وعجبكم في لي ستوري، وقررت باش ندير لهم حتى هما فيديو يوتيوب. هذا البنات تقريبا خديته وطلع لي نفس لا كولور، بريسك نفس لا كولور ديال الطالون اللي شفنا ديال مايكل كورس، وانما هي في لا فيديو بانت نفس لا كولور، مي اون ديريكت هذا فونسي كتر. هذا فونسي كتر يعني تيعطيني ليفي ديال بحال ليلا نوار، يعني قريب للنوار. الوغ كنقدر نلبسو مع كلشي، ميم في ديك لا كولور اللي فيها داك لو بلو، مي كوميم. وهذا البنات حتى هو ديو زوين بزاف، وكيبقى حتى هو ستاندار، ميم لا كولور ديالو يعني بعيده على لي كولور اللي كنعرفوهم حنا كيمشيو لينا مع كلشي، وانما حاولوا تزعموا غير هو فين ما تبغي شي حاجه اللي تلبسيها مع ملتي كولور تكون الساك وسبادغي في نفس اللون، ما تبعديش بزاف على لا كولور ديال لو ساك اي او بيان لا بوشيت اللي غادي تهزيها باش تكوني في واحد لو تيم اللي تقدري كريي به واحد لو ستيل ديالك، يعني ما يكونش ملتي كولور من لو ساك لي زيسبا يعني لو لوك توتال يكون فيه شي حاجه اونيك. وانا ما بقى لي الا نقول لكم باللي غادي نحاول ندير لكم مرور الكرام، ما بغيتش الفيديو يجيني طويل
ومازال عندي ما يتشاف ومازال ما يتقال وانما غادي نحاول ندير اجزاء باش نقسم 3 ولا 4 فيديو باش ما يجينيش طويل بزاف وممل. حتى هذا واحد لو ساك اللي كيقدر يجينا مع جلابه، مع السبور، مع كلاس، كيجيني ستاندار. انا تتعجبني الحاجه اللي تمشي ليا مع كل شيء، ما تفرضش عليا حاجه وحده. هاد لابوشيط البنات تنقدر نهزها مع ديك لا مونطخ اللي قلت لكم جوكر ديال مايكل كورس، كتجيني معاها شيك وكتجي زوينه وحتى هي خفيفه، يعني تقدر تهز لكم غير بورطابل ولا روج على ليفر، ما تشارجيوهاش بزاف باش كتبقى فلات، كتبقى شيك، كتجي زوينه، كتجي راقيه. كنتمنى البنات يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، يكون خفيف ظريف عليكم، وكنحاول ماكسيموم ما نطولش عليكم في الفيديو. وهنا كنظن باللي وصلنا للنهايه ديال الفيديو. ما بقى لي الا نقول لكم فيديو جديد ان شاء الله تسناو، غادي ندير لكم واحد الفيديو غادي يكون فيه بزاف ديال لي بارفان اللي تيستيتهم وعجبوني، وبزاف ديال لي بارفان اللي شريتهم وتقولت فيهم وبقاو عندي تيساليو. هنا البنات كنبغي نقول لكم بلي كنحاول نبارطاجي معكم افكار اللي كتخص ميك اب وشعر وحتى اكسسوارز. علاش لا؟ لانه اي واحد عنده فكره تقدر تعاون واحد اخر، و اوتور دو رول. تبارك الله عليكم، الفيديو جديد ان شاء الله.